لكن طب بابا قال مش لك ايه؟ اخلاق دين بابا قال لك نعمل ايه؟ ولا اي حاجه. يعني قال لي انت شخصيه متسرعه وعفويه زياده عن اللزوم، بتتكلمي وما بتحسبيش حاجه والدنيا مش ماشيه كده صراحه. هو ده اللي هو قاله لي، قال لي لازم تاخدي بالك جدا وتبقي عارفه انت بتقولي ايه وما بتقوليش ايه. بس بجد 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 اللي عارفني عارف ان انا ما اقصدش الحرب الفظيعه اللي اعلنت عليا دي، وبجد انا اسفه ولا ما اقصدش